السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي الأراضي هون بهولندا كل أرض مقسومة 100 متر، بيعطوها لكل شخص. مشان يزرع فيها ويتسلى فيها. فيها ساقية مي. هاي 100 متر، هاي 100 متر في حدود. هاي كمان الواحد بحق له حط له مستودع، يعمل بيت بلاستيكي، بس ممنوع ترباية الحيوانات. هذا القانون تبع الأرض، كل هولندا بأوروبا كل مناطق في لها أراضي بيعطوها للإيجارها بسيط، يعني إيجارها بالسنة تقريبا شي رمزي مشان يستفادوا العالم، تستفاد الحكومة من الأراضي، عشان ما تضل الأرض ما بتنزرع مثلا بور عندهم هيك استفادة. سبحان الله، شي قانون بيفيد كل الناس. كل أرض مقسومة 100 متر، 10 ب10. وهي ساقية مي تانية هون كمان. أمرار عنا نحن كم شهر بالصيف. هاي انه عنا هون بتنشف، عبود في مطر فالأرض بتنشف.